ويجبر خاطرهم ويكتر خير الجمعية ويعليها أكتر وأكتر لأنه بتستاهل. أنا بحياتي ما مرق علي جمعية مثلها، والله يبارك فيكم ويرزقكم ويفرح قلبكم زي ما فرحتوا قلبي. وأنا بحبكم كتير كتير لأنه بسطتوني. أنا بحبكم، بحب البنات اللي هون والشباب، كلكم رائعين، كلكم مناح وعندكم رحمة وإنسانية، والله يكتر خيركم ويرزقكم ويعطيكم من عنده يا رب، ويفرح قلبكم زي ما فرحتوني بجاه النبي يا رب. شرفتينا حبيبتي، اهلا وسهلا فيكي، وان شاء الله انه بيكون خير من ربنا قبل من جمعية لمسه حنان. شعارنا في الجمعية: من دخل جمعية لمسه حنان فهو امن. اهلا وسهلا فيكي، شرفتينا. أنو آمن هو بدي أنتوا طيرتوني بالسما، مش آمن، أنتوا كتير مناح، أنتوا أحسن جمعية بالعالم وأحلى عالم، جمعية رائعة. أنا فاتوا على بيتي خربان، ما عندي شيء، عبلاط، جابوا لي كنبيات، جابوا لي غسالة، جابوا لي كل شيء، بسطوني أنا وبناتي. الله يبسطهم ويعطيهم ويرزقكم من عنده. أنا مبسوطة منكم كتير، وأحسن جمعية، ويا ربي تكبر تكبر أكتر وأكتر، لأني أنا ما لقيت ناس عندهم رحمة مثلكم. وشكرا للمهندس جهاد، وشكرا للدكتور خالد، والست فداء وخلود والشباب اللي هون. أنا هدول يعني بعرفهم أكتر شيء. الله يبارك فيهن والله يرزقهم ويعطيكم من عنده ويكبر الجمعية أكتر وأكتر ويخليكم يا رب. الله يسعدك يا رب، أهلا وسهلا فيكي، شرفتينا.